يبقى مكنا ليوسف ونعلمه من تأويل الأحاديث والله غالب على أمره. يبقى ده معناه إيه بالنسبة للإخوة؟ معناه إنكم أردتم به وأراد الله به، فانظروا مرادكم أنتم من مراد الله. ولو علمتم ما يؤول إليه أمره مع ربه من هذا الإكرام لضننتم عليه بالإلقاء في الجب. تقولوا ما يستاهلش ابن الإيه ده، خليه ويانا هنا وأحسن، خليه. نعم نعم. وده شأن الظالمين جميعا. ولذلك هنقول إن الظالم لو علم ما أعده الله للمظلوم لظن عليه بالظلم، يقول ده ابن ما يستاهلش ان نظلمه. والله غالب على امره. ساعة ما يقول امر كن فيكون، غالب على